سكر طيب سكر ليش محمود؟ محمود هون محمود. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة فيشين قالها. إن شاء الله اليوم إن شاء الله نعطوا درس يعني أنواع الخيوط، يعني أجود الخيوط، ويعني الخيوط المستعملة فيها الصيد أسماك القرب. بعض الإخوة كانت تعليقات بعض الرياس يجون من الشمال من كل مكان، يعني باش نوضحوا لهم طريقة الصيد بالنسبة لأسماك القرب، لا بالنسبة للمرتفعات ليفاليز أو في المنحدرات أو حتى في الشواطئ. يعني كل منطقة كل مكان يعني عنده، وضحناها سابقا، ولكن إن شاء الله اليوم اللي نعطيكم طرق اللي هي فيما يخص قضية الكراشة، فيما يخص قضية يعني الطرق اللي هي تصطاد بها أسماك القربية، يعني الطرق الصحيحة. يعني كاين بعض الإخوة وصاونا والله يعني يعلمونا باش نديرو لهم درس إن شاء الله على أسماك القرب واللقات اللي تعود فيها، والمياه اللي تعود فيها، والمياه اللي تصيد فيها. يعني كاين نوع من المياه كتصيد فيها القرب، وكاين نوع ما تصيد فيها. إن شاء الله اليوم إن شاء الله غادي نعطيكم يعني طرق، يعني يعود يعرفها اللي يعرفها، واللي ما عارفها إن شاء الله يعود يفهمها مزيان إن شاء الله. لأن إن شاء الله اللي نبداو الطريقة إن شاء الله نعطيكم حديث الطريقة اللي هي ايوه هذه محمود. طلع عالية. كما وعدناكم متابعي قناة فيشين قالها إن شاء الله، قضية الخيوط المستعملة في صيد أسماك القرب. هذه هي المثلث الأحمر دائما المرتفعات، وهي المرتفعات يعني العلو ليفاليز، يعني دائما تصيدها بخيط 40 45 الخيط، يعني الخيوط يعني هي اللي هي الشعرة، ماشي النايلون، الشعرة 40 45 50. وهذا 40 و 45 و 50 يعني عندها علاقة ارتباط دائما. الخيط 50 يكون فيه دير فيها يعني طندور اللي هو خرادوريو طندور، ودائما هذا الطندور يجي فيه هذا الخيط، يعني إما 70 إما 80 تقريبا متر ديال الخيط، متر ونص تقريبا ديال الخيط، يعني 70 أو 80. يعني كدير منه يعني السنانير الكلاب تركبوا في خيط 70 أو 80، يعني خاص يكون الخيط 80. المحور هو هذا، يعني يعود 80 ديريكت منه الصنار منه يعني الى هنا. دير واحد الطندوره هنا، وكتزدي الخيط ال 45 او الخيط ال 40 او ال 50، يعني كتزيهم في هاد الطندوره. يعني الطندوره هنا، هاد الطندور يعني باش يعود الخيط هنا ديما صحيح على حساب الحجر، يعني باش ما الا كان شي حوت كبير ما يقطع هذا الخيط، لانه هذا الخيط ال 40 غير يلمس الحجر يتقطع. يعني هذا بالنسبه للمرتفعات. وثانية دائما تهور البلومه والصنار لتحت دائما، على حساباش؟ على حساب الكراش او حساب السله، لانه دائما الكراش والسله يكون هذا الشكل تقريبا البلومه، الخيط ماشي من البلومه ديريكت، يعني من اللدون يعني، او من الثقال او من يعني. كذلك القضيه الاخرى مولي حتى هي مولي نفس الشيء. هذه الطريقه دركت حاليا دائما دير 70 او 80، وهنا الخيط اللي في الكراشه دائما يعود في 60 او 50 60. وهنا 70 80 ديما، علاش؟ باش الا وغال هذا يتقطع ويرجع لك الخيط، تشد شي حوته تقطع هاد الكراشه، وتبقى الحوته ليبري مع الصناره، تولي ليبري، يعني الحوته ما تحد لك مشكل معاه. نشوفوا الان هذه بالنسبه ليفاليز، يعني المرتفع، اما السله اما الكراشه، دائما طريقته هي هذه. وهي الطريقه كذلك حتى هي اللي تخدم العلو بالنسبه لليفاليز. القضيه الاخرى كذلك المنحدرات يعني مكان يعود بينك مع البحر تقريبا شي 3 متر او 2 متر، يعني في هذه المنطقه يعني يمكن لها تخدم 60، يعني كتصيد ديريكت، كدير البلون وتصونط نشر بخيط 60، او دير له واحد رقبه يعني فيها متر ونص ديال 70 او 80،
ديما الخيط الغليظ هو اللي كتركب منه كل شيء. هذه بالنسبه اللي كتفوق شي حجر منك للبحر، لانه ديما الا كان شي منحدر تحت الاكثريه كيكون في حذاء الفندق، يعني عود الجراف طايحين عود الفندق قريب. كذلك قضيه هذا المنحدر ديما متر وين 3 متر وكيخدم فيه الكانجو، الكراشه والسله ماهي خدامه، واحتمال تكون خدامه ولكن العاده قليل، داكشي غير سبحان الله. الخيوط المعدات يعني 80 70 60 يمكن تصيد ب 80 ديرو في الموريني. انا كنصيد ب 80، كاين اللي كيدير 70 كيصيد من الاحسن 70 ستاندر، لان يكون حوت كبير يمكن يقطع، يعني حوت كبير يعني يقطع الخيط او فهمت، يعني 70 كدير رقبه ب 80 او دير 70 او دير 60، يعني هاد الخيوط الغلاظ هما اللي كتصيد فيهم المنحدر، لانه علاه كيكون يعني بلا ما تلوصي، يعني الفندق عندك يعني كتصيد. ندوزو دابا لابلاج، الشاطئ لاكوستا، يعني 20 سنتيمتر، يعني من 20 سنتيمتر يعني لابلاج كذلك فيها حتى هي عندها طرق، والطرق ديالها الكراشه خيط 80 كدير سناره 80 او خيط 90 او 100 او الى ما هنالك، وكتصونط ديما بالخيط بصح وكتربط في التنظور بصح. دائما الكراشه خيطها يعود رقيق باش الا غلط تقطع. النايلون اللي هو لاطريس كدير 17 22 30، هذه ملائمه في الكوشطه يعني في لابلاج. قضيه الشعره 18 26 30 35 40، هذه الشعره خيط. هذه المعدات هي المعدات المهمه لصيد الكوربين. ان شاء الله الان اللي نديروا الشرح يعني، ولا نحطوا يعني طرق اللي هي ان شاء الله اللي تشوفوها بفضل تقنيات فيشنج ان شاء الله الان اللي تشوفوا. واذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناه ان شاء الله باش نعطوا لكم طرق جديده، طرق يعني مختصره، يعني طرق يعني مختصره لصيد اسماك القرب، يعني طرق فعاله، طرق يعني تقنيات يعني متطوره، تقنيات هائله. هذه مختصر تقنيات فيشنج ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. شوف غالب ولا الحجه ما تشوف.